السلام عليكم، معكم خالد الكوافير جوهانسبورغ. قضية تاع اليوم قضية فلسطينية، ولما نهدي هذه القضية، هذه الرسالة هذه نهديها للشعب الجزائري. يا شعب، ما تقعدوش تكذبوا على رواحكم. علاش راكم تكذبوا على رواحكم؟ نذهب الى فلسطين، نعم، لنحارب فلسطين. باش تحررها ب les drapeaux، تدخل ل stade 5 juillet تفرج بالون؟ هذه ماشي ماتش تاع بالون. تحررها بالغناء، دير gala وتقعد تغني على فلسطين، هكا يحرروا فلسطين؟ هذه احنا les Algériens ماشي كيما هكا. نروحوا فلسطين واقفة في commentaire، تروح c'est vrai في commentaire ولا تروح لها في جوجل، تكتب فلسطين وتدخل تشوف les vidéos. حنا غير تاع les vidéos نتفرجوا كاع، ما نقعدوش نكذبوا على رواحنا. خوتي، غدوه ان شاء الله بوتفليقه يدير لكم 100 بابور، 100 بابور لكندا، ويدير لكم بابور واحد لفلسطين. نغارونتيكم زعما لو كان زعما تصارحوني نيشان في les commentaires، نغارونتيكم 100 بابور تاع كندا تعمر، تاع فلسطين وبا يا ربي تلقى واحد 10%، 15%. C'est la logique. انت كنت طالق روحك في الدار وتدفى وعايش la belle vie وتقول نروح لغزه. يا الشيطان، اللي يروح لغزة ما يحطهاش في commentaire. اللي يروح لغزة يروح بلا ما يهدر، ما يبينش وجهه، يخليها بينه وبين مولاه. ولا راني غلط؟ ولا مانيش نهضر في الصح؟ راني نكذب تاني؟ كذاب انا كذاب. انا بانت لي انا هضرت الهضره. انا واحد من الناس، انا مازال ما قلتش باللي نروح لغزه. C'est vrai، فلسطين راهي في القلب وتغيظنا من نشوفوا خوتنا يموتوا كاع، والجزائريين ما مشي يموتوا بزاف. ما ناش نموتوا في بلادنا؟ رانا عايشين حنا في الخير، رانا عايشين bien. ها قولوا لي خوتي، رانا عايشين bien. حنا غير تاع one two three viva l'Algérie ودرابويات. عطونا فيزا للسودان، 18 نوفمبر 2009، l'Algérie contre Égypte في السودان، رحتوا كاع l'ambassade، رحتوا قصر الحكومه، عطونا فيزا. ديروا، رفدوا درابويات، رفدوا علامات تاع فلسطين وخرجوا بالباسبورات تاعكم، عطونا فيزا غزة فلسطين. هيا ديروها ولا غير في commentaire. Les Algériens، جزائريين، بلادنا عيان على بالكم. تعرفاش في الشعب، في الهضرة في commentaire ما تفهمتوش، تسبوا في بعضكم بعض في commentaire، تسبوا في بعضكم بعض. كيفاش نروحوا لفلسطين؟ كيفاش نروحوا خوتي؟ فهموني، باغي نفهم. انا واحد جزائري باغي نفهم. ما راكمش تفرحوا من واحد يهضر معاكم كيما انا وكيما خونا وخونا خونا ما يديروا les vidéos. علاش غير تهضروا؟ اللي عنده كلمة باغي يهضر يدير فيديو ويقابلها ويقابلنا ويهضر. اهضر خويا معانا، والله ما تخافش، اهضر normal. وا c'est vrai، عندك الصح خويا خالد. خالد خويا راك كذاب، تكذب انت، مش راك غير تشكل علينا ومنا. انا تحط عطوني بابور تاع كندا، بابور تاع فلسطين، نروح لكندا. شوف انا كي طالع مستعرف، يجي النهار وين تبان لي نتزير هكا، نشوف حاجة مش مليحة نروح لفلسطين بلا ما نقول للناس بلي رانا رايح فلسطين وكاع. نرفد drapeau تاع الجزائر وندير نصور روحي هكا بريتريكا، نصور روحي سيلفي بلي زعما كاني رايح فلسطين، وندير statut عام ولا من تسمع الناس بلي ça y est راني رايح باش تروح. لا، ماشي كيما هكا خوتي، لا لا، انا retard بزاف. ايوا السلام عليكم. اللي باغي يروح لغزة راه متمني يروح لغزة enfin من قلبه vraiment راه باغي زعما c'est vrai، راه كاين الحدود مفتوحه. روح خويا، صدم، طيح، نوض، كيما راك تروح لالمانيا وتفوت تروح للترك واليونان وتدخل باش تدخل لالمان طليان وكاع، سيها تاني ديرها من الحدود للحدود وروح ادخل خويا. روح لمصر، من مصر تدخل، سي كيفاش تدخل وصاي. ما كانش دير billet تاعك، دير فيزا تاعك وروح تدخل normal، تحطك طيارة في فلسطين normal، لعبها touriste وروح تحارب. الحمد لله اللي جاو كاع، الصغير والكبير، جينا نعرفوا وجينا مارقين وعندنا ونعرفوا الناس كيفاش تخمم وكاع. الله يرضي لكم في الوالده، ما نزيدوش نشوفوها في commentaire هذه تاع واه نروح لفلسطين وكاع. بيت روح خويا روح، ما كاش اللي راه حاكمك كاع. السلام عليكم، تحياتي للشعب الجزائري. La page تاعي خالد كوافر officiel، دخل معنا تشوف الجديد.